السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم من جديد. دكتور خالد شوقي معكم يحييكم ويتمنى لكم التوفيق. حبايبي طلاب الطب البيطري، عايزين نفرق بس في الرسمة دي ما بين التايبس بتاع السكيلتون. زي ما احنا عارفين السكيلتون عندي في اكزيال سكيلتون محوري وفي ابنديكولار سكيلتون حركي. الاكزيال سكيلتون اللي هو بيتمثل في عظام ايه؟ عظام الجمجمة اللي هي السكال، وبعدين الفرتبرال كولم العمود الفقري، وبعدين الريبس الضلوع، وبعدين عظمة القص أو الاسترنم اللي هي بتبقى موجودة في الفلور بتاع الثوراسيك كافيتي. السيرفايكال الفرتبرال كولم طبعا له ريجونز. في منطقة الرقبة بنسميها سيرفايكال فيرتبري، في منطقة الصدر اسمها ثوراسيك فيرتبري، في منطقة البطن أو الأبدومينال اسمها لامبر فيرتبري، بعد كده الساكرم، بعد كده منطقة الديل بنسميها كودال فيرتبري. عدد الفقرات دي بيختلف من حيوان للتاني، ولكن بيبقى السيرفايكال تقريبا ثابت في معظم الحيوانات. طيب لو جينا للريبس برضو عددها بيختلف من حيوان للتاني. الاسترنم بتبقى هي عظمة واحدة في كل الحيوانات. ده الاكزيال سكيلتون، سكال، فيرتبرال كولم، ريبس وسترنم. لو حبينا نبص على الابنديكولار سكيلتون او اللي هو السكيلتون الحركي، بيتمثل في ايه؟ بيتمثل في الفور ليمب والهايند ليمب. الفور ليمب زي ما احنا شايفين فيها 4 ريجون. فيها شولدر جيردل، يقابلها ورا في الهايند ليمب بيلفيك جيردل. الشولدر جيردل ده فيه عظام ايه؟ فيه سكابولا وفيه كلافيكل وفيه كوراكويد، بس الكلافيكل والكوراكويد ابسنت في الحيوانات، فبتبقى موجوده عند السكابولا فقط. يقابلها ورا البلفيك جيردل بتبقى فيه عظام ايه؟ في العظام اللي بتكون البلفيك كافيتي، عشان كده بسميها البوني بلفس، اللي هي عظمه الاوسا كوكزورم. زي ما قلنا ان العظمتين بتوع البلفيك بونز ورا ملتحمين مع بعض في البلفيك سيمفيسيس، عشان كده بسميها عظمه واحده اسمها اوسا كوكزورم. ولكن السكابولا مش متصلين مع بعض، مفيش اتصال ما بينهم، مفيش جوينت ما بينهم وما بين بعض. يبقى الشولدر جيردل يقابله من ورا البلفيك جيردل. بلفيك جيردل زي ما قلنا في عظمه الاوسا كوكزورم، فيه الساكرم، وفيه الفيرست 3 كودال فيرتبري. دي الحاجات اللي بتكون البلفيك جيردل. طب لو جينا للريجون اللي بعد كده بنسميه الارم ريجون. الارم ريجون في الفور ليمب بيبقى فيه عظمه الهيوميرس، يقابله من ورا في الهايند ليمب الساي ريجون، بتبقى فيه عظمتين، الفيمر والباتيلا اللي هي الصابونه، الفيمر والباتيلا. طيب الجوينت اللي بيتكون في الفور ليمب ما بين السكابولا والهيومرس بنسميه الشولدر جوينت. الجوينت اللي بيتكون ما بين البلفيك بون وما بين الفيمر بنسميه هيب جوينت. وزي ما احنا شايفين يا جماعه ان الزاويه بتاعته مختلفه. الزاويه بتاعت الشولدر جوينت ورا منه، لكن الزاويه بتاعت الهيب جوينت قدام منه، بتبقى قدامه. طب لو جينا للريجون اللي بعد كده هنا بنسميه الفور ارم ريجون او الانتي بريكيوم. لو سمينا ده بريكيوم هيبقى ده الانتي بريكيوم او الفور ارم ريجون، في عظمتين 2 راديوس اند النا. لو جينا ورا يقابله في الهايند ليمب اللي هو الليج ريجون، بيبقى فيه عظمه تيبيا اند فيبيولا، تيبيا اند فيبيولا. طيب الجوينت اللي بيتكون ده ما بين الهيومرس ما بين الراديوس والالنا في الفور ارم بنسميه البو جوينت، لكن في الهايند ليمب بنسميه ستايفل جوينت. والاثنين طبعا بيبقوا كومباوند. ونفس الحكايه ان الزاويه بتاعته مختلفه عكس بعض. الزاويه بتاعت الالبو جوينت قدام، ولكن الزاويه بتاعت الستايفل جوينت بتبقى ورا. طب لو جينا للريجن اللي بعد كده بنسميه كاربال ريجون، اللي فيه الكاربال بونز عظام الرزق، يقابله من ورا التارسال بونز او التارسال ريجون. ده بيعمل الجوينت ده بنسميه كاربال جوينت، وده بنسميه تارسال جوينت او التارسس، وده بنسميه الكاربس او الهوك جوينت. يبقى ده كاربال او الني جوينت، وده التارسس او الهوك جوينت. بعد كده الميتا كاربال بون يقابلها من وراء ميتا تارسال بون، نفس التركيب تقريبا بس فيهم اختلافات بسيطه. من بعد كده بيبقى فيه الفالنجيز بنفس الاسماء، فيرست وسكند وثيرد في الفور ليمب، هي الفيرست والسكند والثيرد او البروكسيمال والميدل والديستال في الهايند ليمب. اسماء الجوينت بعد كده بتبقى واحده سواء في الفور ليمب او الهايند ليمب. الجوينت اللي ما بين الميتا كاربال وما بين الفيرست فالانكس بنسميه فيتلوك، وما بين الفيرست والسكند بنسميه باسترن، والجوينت الاخير اللي ما بين السكند والثيرد فالنجيز بنسميه كافن. يبقى فيتلوك باسترن كافن. كذلك برضه في الهايند ليمب اسمه فيتلوك وباسترن وكافن جوينت. هنا الزوايا بتاعه الجوينتس ديت بتبقى واحده، بتبقى هي كلها ده من قدام ده من قدام، وكذلك ده الفيتلوك بيبقى قدام، الباسترن وكافن بيبقوا من ورا، وكذلك الباسترن وكافن بتاع الفور ليمب بيبقوا من ورا. الريجون من اول الكربس لحد الديستال فالانكس بنسميه
مينس ريجون في حالة الفور لمب، من أول الترسس لحد تحت بنسميه بيس ريجون. يبقى هنا شولدر جيردل يقابله من ورا بيلفيك جيردل، هنا الارم ريجون يقابله من ورا ساي ريجون، هنا الفور ارم يقابله من ورا في الهايند لمب اللي هو الليج ريجون، هنا المينس ريجون يقابله من ورا البيس ريجون. وفي النهاية مفيش حاجة صعبة ولا في مستحيل، فقط إنها الإرادة، فاستعن بالله ولا تعجز، ولأن فيه كل الخير لك. افرح بقدر الله وتفائل بالحياة، تدرك كل ما تتمناه، وابتسم ثم ابتسم وابتسم، لأن في الابتسامات مفتاح لكل مغلق، وتيسير لكل عسير، وزوال لكل هم، ويكفي أن نبتسم لأن ربي وربك هو الله. إلى لقاء جديد، السلام عليكم ورحمة الله.